سلام الله عليكم متابعي قناة بيت الأعشاب الطبية. فضلا وليس أمرا الإعجاب والاشتراك في القناة. بنتكلم في حلقة النهاردة عن الكحة. معانا النهاردة وصفة مجربة 100% تشيل الكحة في أسرع وقت وبدون أي تكلفة خالص. هنعرفكم النهاردة تفاصيل الوصفة. أرجو إن انتوا تدعمونا بلايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل فيديو جديد وكل وصفة جديدة بقدمها لحضراتكم. أول حاجة وأول عشب من وصفة النهاردة حبة البركة. بنروح لأي عطار ونجيب منه حبة البركة 100 جرام، او مثلا لو احنا محتاجين كميات قليله ممكن نجيب 20 جرام او 50 جرام. تاني حاجه بذر الكتان، نجيب نفس الكميه. لو جبنا 100 جرام يبقى نجيب 100 جرام، يبقى كله لازم يبقى 100 جرام، يبقى زي بعضه. نجيب حبه البركه ونجيب بذر الكتان. العشب الثالث اللي هو النعناع، نجيب برضه نفس الكميه. رابع حاجه معانا والاخيره اللي هو لبان الذكر. يبقى نقول حبة البركة وبذر الكتان والنعناع ولبان الذكر. الوصفة دي مجربة 100% وأكيدة بإذن الله، بدون أي تكلفة خالص. إن شاء الله بتجيب نتيجة فورا بإذن الله. طيب كيفية استخدامتهم؟ بنجيب البركة ومعلقة من بذر الكتان ومعلقة من النعناع ومعلقة من لبان الذكر، لازم يبقى كميات متساوية، وبنحطهم في كوباية نحطهم في كوباية مية فاضية. وبعد كده بنصب عليهم الميه السخنه ونحطهم في كوبايه فاضيه. وبعد كده بنصب عليهم الميه السخنه، مش بنغليهم، ما بنغليهمش، بنصب عليهم الميه السخنه. وبعد كده بنغطيهم. بعد كده بنشربهم من غير اي اضافه اي سكر نهائيا خالص، ولا حتى على عسل ابيض. وصفة النهاردة بسيطة خالص وبدون أي تكلفة، بتتكون من 4 مكونات طبيعية 100%، موجودة تكاد تكون موجودة في كل بيت، اللي هي حبة البركة معروفة، بذر الكتان، النعناع، اللبان الذكر. حاجات كلها معروفة، حاجات كلها تفيد، ولو ما فادتش مش بتضر. بس إن شاء الله وصفة النهاردة مجربة 100% وأكيدة ومضمونة. طبعا زي ما قلنا بنصب عليهم المية السخنة وبنغطيهم وبنشربهم بدون أي إضافة سكر خالص نهائي بإذن الله. اتمنى ان شاء الله انتوا تجربوا الوصفه دي وان شاء الله تجيب نتيجه معاكم، وان شاء الله تدعمونا بلايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد باذن الله. كل فيديو جديد وكل حلقه جديده بنقدمها لحضراتكم تقدروا ان انتوا تستفادوا منها بشكل كبير. وفي النهايه نسال الله لنا ولكم العافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.